l'audit حاول يدير المراقبة للسير ديال البلان HSE ou bien السير ديال البروجي concernant la sécurité. Alors communication des documents et plan HSE. Donc شنو هو ولا شنو هو النوع ديال التواصل ما بين l'entreprise و l'entreprise ما بين l'OCP et l'entreprise extérieure concernant plan HSE. غنشوفو côté OCP خاص il doit préparer plan de site, plan de circulation et de zone de stationnement, plan de délimitation du secteur d'intervention. يعني خصو يعطينا لي بلان concernant le site يعني هذاك لو تيران هذاك الموقع ديالو، بلان دو سيركيلاسيون et de zone de stationnement فين غادي يكونوا لي روت وفين غيكونوا لي ستاسيونمون ديال لي فييكول، بلان دو ديليميتاسيون دي سيكتور d'intervention الحدود ديال لو تيران، plan de la zone réservée aux contractants pour l'installation de ces locaux et de chantier de la vie يعني فين غتعطينا المساحه اللي غتستغلها لونتربريز باش تحط فيها البراكات ديال لي تحط فيها صال د رينيو، تحط فيها لا غرو، تحط فيها توت لي ماتيريال نيسيسير بور ليكزيكسيون دو بروجي. عاد لي كونسين جينيرال دي سيت بور لي ستاسيونمون ديرجونس في لو كا ديال لانسوندي اي بور لورغانيزاسيون دي سيكور، يعني تعطينا دي كونسين ارشادات لو كا الا وقع ديرجونس ديال لانسوندي ولا كيل سون لي اورغانيزاسيون دي سيكور et les consignes relatives à l'évacuation des déchets et au nettoyage des chantiers. لو كان حفرنا ولا كان عندنا دي تير ا ايفاكوي اللي خصو يمشي يتلاح ولا زبل ولا ديشي ولا، دونك فين هو لوندغوا واش مثلا كاين واحد لا ديشارج بيبليك هذه غالبا كتكون ديال الدوله كتخلص عليه تقريبا شي 5 دراهم للمتر كيب، ولا كاين اوتر اندروا غادي نلوحو فيه لي ديشي. دونك هنا relative par le maître d'ouvrage. وكاين les règles de sécurité spécifiques au projet. هادو غنشوفو معكم les règles de sécurité spécifiques au projet. côté ديال l'entreprise. دونك شنو خصها تقاد لينا l'entreprise فهاد لو مومون ملي خصني نفهم جوج حوايج. dans le cas où l'entreprise située dans le cas de soumission يعني ملي غير كتدفع المارشي كتقاد ان بلان HSE هو اللي كتقاد، وين في لوكا ملي كتاخد البروجي يعني quand il veut démarrer le projet خاصها تقاد ان بلان HSE actualisé لانها دارت ان فيزيت دو سيت وتعرفت على لي انترفينون. دونك il doit préparer dans ce cas là l'entreprise doit préparer plan HSE actualisé وخصها تقاد لينا ليست دي مويان ايمان اي ماتيريال. هذا تا هو نوريه لكم عندي ان اكزومبل غادي نوريه لكم ليست ديال لونتربريز كتعطينا فيه لي دوكيومونطاسيون او بيان لي مويان ايمان ديالها اي ماتيريال. كتقاد واحد الورقه وكتكتب فيها فوالا لي مويان ايمان مثلا فلان فلاني شاف بروجي دكتورون في هادي شاف فلاني هذا سان انجينيور اي هذا سان تكنيسيان. دونك كتعطيها لي ليست دي مويان سكرتير كونطابل كوم سا. او ماتيريال كوتي مثلا عندها بوكلا عندها شارجور عندها دي كاميون عندها دونك توت لي ماتيريال. لي دوكيمون بور بادج يعني لونتربريز دوا بريباري ان بادج بور لي زوفريي كوم كوا ملي غيدخلوا للشونتي او بيان لو كا ملي يبغيو يدخلوا للشونتي يكون عندهم ان بادج كو لو يعني الناس اللي في لا سيكوريتي غادي يدخلوا الناس بارابور ديك لو بادج وحتى خصهم يكونوا معلقينه. دونك انا غنشوف معكم هاد لو بادج. بيان سور il doit comporter les informations personnelles, le nom, le prénom, le matricule comme ça et le photo. certificat d'aptitude physique بيان سور ما نقدروش نخدموا الدراري الصغار ولا نخدموا ناس كبار دي جون اجي نو خصو يكونوا دي بيرسون كابابل دو فير لا تاش. دونك خصنا نعطو المهام للناس اللي قادرين على ديك المهام اللي غنعطوهم. دونك باش نتاكدوا خصنا نطلبوا منهم يجيبوا لنا ان سيرتيفيكا دابتيتيد فيزيك. بلان دانستاسيون دو شونتي بيان سور غادي نحتاجوا ان لونتربريز تقاد لينا un plan d'installation de chantier les غادير فيه les zones réservées pour les locaux comme toilettes, comme vestiaires, comme douche إلا كان, comme salle de réunion, le mur de clôture et les circulations et aussi les stationnements des véhicules. هذا غنشوفو معكم bien sûr sur AutoCAD وغادي نوريكم comment on prépare un plan d'installation de chantier. L'attestation d'habilitation هذه حتى هي راه مهمه وغادي نخدمها معكم ونوريكم كيفاش تقادها.
غادي خصنا عاوتاني كونط روندي. كونط روندي واحد التقرير، كونط روندي اي ايفالياسيون فورماسيون d'inclusion HSE ضروري. اي لاتيستاسيون دو فورماسيون سي ريسك سبيسيفيك، يعني انت عندك واحد لو ريسك، مثلا عندك واحد لو ريسك، دونك هنا انت كوم سوليسيون اش غادي دير؟ غادير اون فورماسيون لي زانتيريسون ولا اللي غيخدموا فيك البلاصه كونسيرن داك لو ريسك. يقدر يديرها غير لو سوبرفيزور ولا انيماتور، ويدير اون فورماسيون يديرها لي زوفري على هذاك لو ريسك اللي عندهم، يعني تكون كوم سونسيبيليزاسيون. اي دوكيمون دو l'HSE à caractère réglementaire. Quelles sont les documentations HSE réglementaires liées entre le maître d'ouvrage et l'entreprise extérieure? Plan de signalisation de l'HSE. Bien sûr, خاصنا نقادو إلا كان عندنا لي سيركولاسيون ديال لي فيكول بحال هكا لي بوكلان وهكا، يكون عندنا ان بلان دو سيgnalisation de l'HSE. Et le document à caractère administratif. Alors,